شي الله بلي الله خير من جابكم. خالتي بحرية جبت لك هاد الخليقة باش كش ما تعاونيها دير لها كش حاجة. مساء الخير خالتي بحرية، ان شاء الله تكوني مليحة. انا جيتك اليوم على بالقاسيه، انا هي مولات شيا، راجلي مولا بيتية وعواجلي راح كاع عليا ما مش كاع مسقم. يكون غير الخير بنيتي، مرفوعة شوية شوية مهبوله ومديطراكي. المهم طرام وخلاص. واش نخدم لك؟ من عتبة رحتي لعتبه بنيتي. ايه صح ما غلطتيش، راني كنت في البراكه عتوني السكنة، راني في الباطمه في الطبق الاول. الله يبارك سقفتيها لك انت واحد ما حمدتيش ربي. علاه الحاج؟ ما درتي والو، درتي الجفله، ذبحتي الكبش، درتي المعروف العمار الدار. ما ذبحتش، احنا ما ذبحتش، لا لا قلت لك كاش ما ربي يرزقني نذبح، هاني عروسه جديدة. قلت لك ديري زلافه تاع طعام ولحم وخرجيها. يا الجفنه لازم لك، وعمار الدار والجواد لازم يفرحوا. خلاص واش تخدم؟ عندها entreprise تاع البغرير والخبز ت livrer. اي نخدم بال quantité ات الكبارين، نخدم المرة الجاية نجيب لك نتهلا. الله يبارك الله يبارك. هذه المرة ما نديرو والو، تروحي ديري جفنتك تاع عمارة الدار وتعاودي توجدي دراهمك. وتولي ان شاء الله تلقاي الامر تاعك واجد باذن الله. خلاص هي صحيتي، يعطيك الصحة خالتي بحرية. هيا هاك يا 10 ملايين. نعم انا نقول لها 10 ملايين كي تجي الخطرة الجاية. هذا هو الثمن تاع فين عطلت خلص. ايه هاي تعطي له وبعد نزيد لك ال quantité الكبيرة. نوض نوض حبيبي، يما رحت البقية. نوض اخرج نوض حبيب نوض. سلامة. هيا نوض حبيب نوض. صار هكذا يا مليكة تخرجي بلا ما تقولي لي، فوت لك تاع محل مطلوع ما قلناش، بصح باش تخرجي وتروحي في الطاكسي وما تقولي ليش هذه ما نفوتها لكش. صح. يما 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 راسي يديا. واش بك مليكة؟ غير الخير. كيف واش بيها؟ راهي طاحت تكسرت، ما دايرهاش même pas portable كيما تاع الناس digital، داير هذاك دير له تاع cessez-le-feu. كون ماشي انا لقيتني جبت لها الطاكسي كيفاه؟ ها يا مليكة وانا نتهم فيك، ها يا ملوكتي ولا سمحي لي، ها يا مليكتي. وزادت حتى يدها هنايا. ها لازم غدوه نعاود نرجعها ندير لها الجبيرة عند المراة. ها كاع حبت الطبيبة لقات عندي الحساسية، قالت لي روحي وعاودي ولي، ما قدرتش ندير نجبر يدي، شي كفاية منفخه بالخاص. شوف شوف يا ربي يا عين. انا jamais شفت الكسر يتمسد، وهذه ما كاش منها كاع. كيف الكسر ما يتمسدش؟ الظفر راه يتمسد يتجعد ويطولوه، وانت راهي تتمسد ترجع حاجة اخرى، ماكش تشوف la façon تاعك. يا ربي والله عياني القضيان هذا. هذا هو التبديل اللي خلى التجار يغليو علينا السلعة. يرحم باباك، انت عندك مشكل مع القضيان ولا مع الحوانت؟ عندي مشكل معاهم للزوج جاري. معاهم للزوج؟ للزوج. انا اسمح لي نسقسيك. معليش تفضل. انت شكون؟ انا جاركم هنا جديد، راني في ال rez-de-chaussée. جار جديد. على سلامتك، مرحبا مرحبا. وقيلا جاري ما عجبتكش؟ لا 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 ما تعجبنيش، راك عجبني فوق اللازم. رحم والديك. خي عبادي خي الوقت يتربى. يا درا يا درا واش رايحين نجوزو مع الجار الجديد هذا تاني. هيا السلام عليكم. بسلامة يا جاري، بسلامة. واش كاين زيزو؟ جيت نقصدك حبيبه، راح ندير affaire وحبيت تشوفي لحبيبتك هذيك الشوافه، parce que خفت يحكموني. ما تقوليش راك تخلط في affaire تاع صبابط. حبيبي تعرفيني درنا هذاك الشيء. معليش الا راك حاب نسلكك خلص لي طاكسي aller-retour عند الشوافه وزيد لي حقي في la commission. لا لا روحي دخلي معايا شركة وخلاص. انا على بالي بلاك داخل في business خشين مع بلقاس. حتى انت لحقك الخبار. ما على بالكش بلي مرتو حبيبتي؟ Bien sûr على بالي، انت راكي تدي فيها وتجيبيها عند الشوافات. خلاص حبيبه، كش ما عندك الماكلة اللي ميت بالشر. وكاين محمول ال supérette عنده الفرامج والطون والدراهم اللي راك تضرب فيهم كدوسات كدوسات على قلبك. تصرف، اصرف شوية وشري. الله اكبر، واش تقاقي عليا دوكا؟ انا عرفت منين يجيني العين، انت اللي بيا façon. نقول لك حاجة، ما نسحق حتى مزية ديالك، ça va. شوفي مليكة، غدوه صباح ان شاء الله يجي زيزو عندي، نروحوا عند سيدي ندولو السلعة وان شاء الله نولوا نصوروا الدراهم هكا دايرين. يا بالقص ان شاء الله ان شاء الله، امال الواحد يولي عايش كيما الناس. هذا تحواس، هذا فياجات، زيد تشري الترابي. لا ان شاء الله نشرو الطوموبيل. اسمعي كيما كنت نحلم، تشفاي كي كنا نحلموا. كيف بالقاس كيف ما نشفاش، على هبلت. بالقاس يسوق في الطوموبيل تاعو هكذاك وانا راكبه قدامه وندير لكم هذيك الموسيقى في الطوموبيل. خرج راسي من الطاقة وشعري هكذاك يدير الريح هكذاك. حتى وشعرك يرعرع من الطريق هك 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 بالطاقة. ايه بصح بالقاس إلا قشري القرعة تاع الكيراتين، اخذ شعري راه يابس هكذاك باش يقدر يطير مليح. اسمعي ما زيديش تعاوديها، ما تقوليش نسيت لك تاع موح. ها صبر عليا غير نهار نريقلي لك حساباتك. فرغ لي بالقاس، فرغ لي، يعني مانيش قادرة من يدي. ايه غير نص ولا كاع؟ البرد قتلني، ان شاء الله هذاك زيزو ما يشركش بيا العرف، انا نعرف وين داري بلاعتي. الله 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 الله. عن بالك ما نجيش؟ ها والله لا يا زيزو، غير كيشتك تفيت على بالك. ما تقعدش بالقاس يا، انا هنا يرموا الماء، ماشي ملي ما نتعامل معاك. هيا كتفين نطلعوا نجيبوا السلعة السيدة ويستنى فينا ودراهم واجدين، شد مد يا احمد. هذه هضره شابه، انا ثاني سلعتي زينة ما عندك ما تقول فيها. ليش سمعك تهضر على السلعة تقول راح نجيبوا الحديد ولا ال ciment؟ اسمع، الخرده اللي راك تهضر عليها راهم يصوروا فيها الناس الذهب، الالمان راهي دخلت بها الدراهم كيفاش دايرين، اقعد تتبع لي في التجارة تاع الصباط والسروال تاع الجن تاعك هذوك. هيا طلع طلع خلينا من هضره زايدة. صباح والسلامة فينا. هاي امانتك، قسميها على زوج، ديريها في الماء تتشمخ، تعصري الماء، ترشي العتبة وترشي فراشو، ترشي وين يقعد وين يرقد. خلاص خالتي بحرية، بصح هذه مليحة ضربه واحدة. ما ندخلوش في الخدمة. علاه تدخلي وتحلي فمك في الخدمة؟ جيتي في صوالحك وخلاص سكتي. هذه بنت السوق. بنت السوق؟ تفضلي هذه في المخدة تاعو. وبالك الرجال ما هم سهلين، والشي اللي عطيتك تاني ماشي ساهل. بالبركة عليك حبيبه. ما يفيقليش هذا وكنحطو بالقصيره وقافز. راني نقول لك سكتي سكتي. انا نوضي نوضي نوض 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 حبيب نوض، البوبيه تاعها تخرجها علينا. تو ما تقلقش عليا، درك يجي الراجل نتفاهموا معاه على الدراهم ونروحوا ونعطيك حقك، ما تقلقش اخويا. الله يربح نشوفوا هكذاك ساحة. اوف يا حبيبه، وراه التاكسي راني عييت عيطيلو يا اخي. قال لي خرجي ولي جا الطريق، قال لي على جل. يا وليد ارواح ارواح اجري هكذاك ارواح ارواح. يا وليد اسمع نسقسيك، لهنا كاين عجوزه تداوي بدوات تاع العرب؟ ما كان حتى عجوزه لا عمي، كاين له شوافه. شوافه؟ اي صح صح، تربح تربح. هكذا يا ملكه راكي تروح عند شوافاته. حبيبه هذيك خلطت لك عقلك، صحيتي كي تدخلي للدار نتفاهموا معليش. صح.